بصل. انا بدي من هيدول. wow. طب انا رح اخذ فلافل اول شيء عشان انا جعانة. انا بحب السلطات. ايش بدك؟ بدك هندبه؟ في حدك هندبه؟ في دبس تحت ولا لا؟ اللبس هي هون. هون. انا رح امسك الصحن. بالضبط. اها. فتوشات في.